كل محل بالعالم بشوف البطيخ عنده خطوط مخطط بيكون ولونه غامق، الا بالعراق شايفته انا فاتح وما في خطوط، فانا مستغربه بدي اشوف شو طعمته وليش اصلا هو هيك. فهيدي مفتوحة، حنجيب سكين وندوق، حنقص وندوق. نحن استأذنا العم هون جوا بالمحل وقلنا له انه نحن حنقص البطيخه، فقلنا ما في مشكلة. نحن هيدا بلبنان بنقول له بطيخ، هيدا بطيخ، انتم شو بتقولوا له؟ إيه؟ حلو طيب والله. شمزي؟ شيبسي؟ شمزي. شمزي والله طعمه طيب وحلو. هذا عراقي؟ عراقي. Okay. فهون بالعراق بيسموا هيدا الشمزي ودبشي واسم ثالث، انتم قولوا لنا اياه بالتعليقات.